لا تبخل علينا بالاشتراك والإعجاب. أهلا بيكم من جديد. ده اليوم التاني ليا في مدينة كاندي. نزلنا نفطر الفطار السريلانكي اللي لازم يكون فيه فاكهة. خططنا النهاردة إننا نعمل رحلة نهرية في بحيرة كاندي اللي كانت مدتها ساعة، وتكلفة المركب كله 2000 روبيز، يعني حوالي 11 دولار. بتنتشر الخفافيش اللي بتاكل الفاكهة على أشجار بحيرة كاندي. في أنواع كتير من الطيور هتلاقوها على ضفاف بحيرة كاندي زي ما انتم شايفين كده. بحيرة كاندي واحدة من أجمل البحيرات في سريلانكا، تم بنائها سنة 1807، وهي محمية طبيعية حيث بيتم حظر صيد السمك فيها. دي رسالة تحذيرية من إدارة الفندق إننا نقفل شبابيك الأوضة كويس عشان القرود ممكن تسرق متعلقاتنا الشخصية. ده اليوم التالت ليا في سريلانكا، والمحطة التالية هي مدينة نوارا إليا. جبنا قطر درجة أولى من كاندي الساعة 8 الصبح ب 2500 روبيز، يعني 13 دولار، واستغرقت الرحلة حوالي 3 ساعات. ممكن تركبوا الأتوبيس بدل القطر، وهتكون مدة الرحلة 2.25 ساعة، بس منصحكوش تعملوا كده لأن الطريق بيكون فيه ملفات كتير ووعر في بعض المناطق، إلى جانب ركوب القطر والمشاهد اللي هتشوفوها هتكون ممتعة أكتر. دي كلها مزارع شاي، والناس عمالة تلم بإيديها الشاي زي ما انتم شايفين. وصلنا الأوتيل في نوارا إيليا اسمه يوديني إن. استريحنا في الفندق شوية ورحنا نشوف جراند أوتيل المشهور هناك. اتبنى الجراند أوتيل سنة 1891 على الطراز الإنجليزي، وهو عبارة عن فندق ومزار سياحي لازم لما تروحوا سريلانكا تزوروه.
لقينا أغنية 3 دقات بالصدفة واحنا ماشيين. رحنا مصنع الشاي اسمه دامرو فاكتوري، شفنا ازاي بيعملوا الشاي السريلانكي بكل انواعه. We have another tea factory in Melfort. They will make the green tea and send to us. In this tea factory, we are mainly producing black tea and the white tea. Now we're going to see the process of making the black tea, green tea, white tea, different process. And let's be ready. Okay. بالمناسبة شركة ليبتون مش بتزرع الشاي، بتشتري الشاي من سريلانكا وبتغلفه. We have like 1,200 acres of tea estate here. We have got 1,000 workers in the tea field, and we have 700 women ladies are working in the tea field and 300 men. وبكده ابقى خلصت اليوم، انتظروني في فيديو جديد ويوم جديد.